السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة، وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. دونك غنكملو الكوريجي ديالنا ديال ساينس 2021. البروبليم ديال بارتي 3 كيدوي على recherche des deux points les plus proches. دونك حنا مغنحتاجوش هاد الهضرة كاملة مغنقراوهاش، غنمشيو نيشان للسؤال الأول، ومن بعد عاد لما فهمناش شي حاجة كنرجع نشوف شنو كاين. عاوتاني هنا question 1: écrire la fonction distance AP qui reçoit. دونك كنمشي نيشان دار distance AP distance AP distance AP qui reçoit en paramètre deux tuples A ou P. دونك هما اللي هنايا deux points AP XA YA XB YB qui représente deux points. La fonction retourne la valeur de la distance euclidienne. هي هادي اللي هنا كنا كنعرفو la distance euclidienne. التوبل شنو هما لي توبل؟ لي توبل بحال لي ليست، ولكن هما دي ليست اللي ما نقدروش نبدلو فيهم، المهم فيه تقريبا نفس الحاجه. دونك حنا غادي غادي يكونوا هذيك ا باش تكون هي فيها اكس اي او بي فيها اكس بي ايكغيك بي. دونك غنمشي نيشان داف ديستونس ا بي ماشي ريتورن شنو هي اكس ا. اكس ا هي ا زيرو، نحولها مثلا هنايا، نحولها بعدا هنايا نحولها هنايا الاخر. هي الغاسين اكس ا شناهي هي ا زيرو موا بيت زيرو او كاري راه سانديروها بلوس دو واحد موان بي و دو واحد. دونك دابا فهم هو غادي يبقى حاجة وحدة، هو الاخر الغاسين. شناهو الغاسين؟ الغاسين كاين في واحد الموديل نورمالمون انا خاصي كنرجع نقلب نورمالمون انا خاصي يقول لينا. دابا انا ما لقيتش داك الغاسين شنو ما لقيتش داك الغاسين، يعني هو ما قالوش انه امبورطون مات باش نجيب منه اس كيو ار تي. دونك نقدر نستعمل شويه د المات اللي كنعرف، وراه الغاسين هو بويسونس 1 2 ونخدم بها. دونك انا روتون انا ندير روتون زيرو موا بيت زيرو او كاري درت المسافة بلوس هاد واحد موا بيد واحد او كاري درت مسافة باش نخلي هادشي كامل على بويسونس ندير 0.5 هي عندي. شوف عندي واحد قوس زايد نزيد قوس هنا باش تكون البويسونس على كلشي صافي. مثلا شحال كاش في ليكزومبل انا شنو كنعطي في ليكزومبل عطاو 84.04. مثلا ناخدو كتساوي
84 صفر 4 84 صفر 4 12 68 12 68 و بي كتساوي و بي 21 23 بي كتساوي 21 23 82 75. غنمشي ندير ديستونس ا بي distance A B. أو تقريبا بالضبط داكشي اللي عطا. كاينة واحد المشكل فاصلة ولكن جو بونس حيت بريسيزيون مشاكل الكالكول وصافي. حيت عاوتاني حيت هما على حساب الالغوريثم اللي كالكولا، حيت كاين مشكل عاوتاني في هاد 0.5 في لي نومبر ديسيمون. من بعد غنشرح لكم المشكل اللي كيكون فيها. المهم دابا دونك كنكونو من كاستيون 1 كاستيون 2. Question 2, قالك écrire la fonction plus proche de P qui reçoit en paramètre une liste de points P en utilisant l'algorithme de naïf précédant la fonction retour de type représente les deux les plus proches. أول حاجة يعني نمشي ندير def plus proche de P. def plus proche de P. هنا def plus proche de P كتاخد البارامتر P en utilisant le principe de l'algorithme de naïf. شنو البرانسيب de l'algorithme de naïf؟ هو اللي هنا الفون غادي considérer le premier algorithme un algorithme de naïf qui consiste faire un recherche exécutif. يعني غادي يكون داكشي بلي بوكل. Considérer exclusivement tous les couples de points dans la liste P, ce qui peut se faire facilement à l'aide de deux boucles imbriquées. Considérer successivement tous les couples de points dans la liste P. يعني عندنا واحد لا ليست P فيها لي بوين ونشوفو هنا علاش شنو غتعطينا لو بوين دو بوين لو بلو بروش. دونك باش نحطو واحد التصور لهادشي عندنا في عقلنا، غادي يكون عندنا واحد لا ليست فيها دي بوين، مثلا بوين ا بي سي تي. المهم حنا غنديرو دو بوكل اكزيكوتيف، يعني البوكل الاولى غتشد ا وغتحسب المسافة بين ا و بي والمسافة بين ا و سي والمسافة تاع المهم تاع دي وحنا غادي طون. وغتشد واحد المين باش نقيد انا اصغر مسافة ونشد ديك المين. شنو خصني هنا؟ خصني غنرجعوني لي دو بوين بلو بروش. دونك هاديك المين غنحط فيها واحد جوج ديال لي بوين لو بلو بروش فيها. مثلا هادوك لي دو غنسميوهم بي ان بي دو. عاوتاني غادي تبدا عاوتاني تاخد عاوتاني الليست الثانية بي وغتبدا تحسب سي دي وتشوف عاوتاني وتقارن مع هاد المين. نورمالمون خاص تقارن مع هاد المين. دابا دونك المشكلة هو كيفاش خاص تقارن مع داك المين، حيت في الاول اول مرة
اول مره في داك المين ما غادي يكون فيه والو. دونك دونك غادي نحط فيه واحد دونك باش في الاول يكون ديما صغر من اي مسافه، غادي نحط فيه واحد تيبل فيها 0 0 0. المهم حنا نديرو هادشي. سير سير على الله. شنو قلنا غنديرو؟ قلنا غناخدو فور اي غنخص حنا غادي حيت حنا غادي نحيدو الاولى هاديك، غنحيدو الاولى ولا نحيدو هاديك، غنمشي ناخد بالارقام فور اي ان رانج لين دو بي باش نجبد الطول ديال بي. فور اي ان رانج لين دو بي كا يعني فور اي ان رانج لين دو بي غادي ناخدو غادي ناخدو فور اي ان رانج لين دو بي، غناخدو هاد الاولى اللي هي غتجينا هي هادي، كتجينا بي دو اي اللي غتكون زعما نبقاو نعاودو هكاك، وغنزيدو واحد فور جي ان رانج غتكون ان رانج منين تاني، غتكون ان رانج هاديك اي، حيت غنبداو حنا من اي بحال مثلا هنا كنا في ا غنبداو من بي، كنا في بي غنبداو من سي، يعني غتبدا من يعني كنا في اي غنبداو ب اي بلس ا هكا. قلنا خصنا واحد المين اللي واحد لا ليست اللي غنحطو فيها جوج ديال اليوتيوب اللي فيهم 0 0 باش يكونوا فاش كيما حسب، باش انا كيما حسبت الديستونس غادي يكونوا صغار منها هكا. دونك نعاود نرجع لهنا، خدينا دونك غادي يبقى يحسب ليا الديستونس. غندير غندير if غنشوف واش ديك الديستونس باش يحسبها نيشان if distance بين distance بين من 0 ومن يعني صغر من هذيك الديستونس اللي غتعطينا ديستونس، يعني الا كانت صغر من داك الميليمتر بي دو اي بي دو جي. هنا درنا ديك الايتيغاسيون، غنبقاو نحسبو كل مره الديستونس واش صغر من المين ولا ما صغرش من المين. الا ما صغرش من المين راح خصنا نديرو شي حنا حطينا غادي دونك غادي تكون غالطة. انا ميمكنش ندير وحده، حنا كنشوفو واش صغر من المين، وديما غادي ديما يبقى يطلع لينا المين 0 0 حيت هو اصغر رقم ممكن نحصلو عليه. دونك خصنا نشوفو خصنا نبدلو هاد 0 0، اما نديرو شي رقم كبير. دونك شنو غادي ندير، شنو الحل؟ غنسيبوزي ان داك الاخر كاينين شي حوايج ابارتيان لديك البوان، بحال مثلا هنا غندير انها بيد 0 بيد 1، غنسيبوزي انهم اصغر حاجة، وسينو راه لا كانت شي مسافة صغر منهم راه غادي تكون هي الا كانت الديستونس بين هاد بيد 0 و بيد 1 لي سيبوزيتها انا كومين كبر، راه شنو غادي غتولي مين ايتيغال بي دو اي مين ايتيغال بي دو اي
بي دو جي. وفي الآخر منين غتسالي هي الخدمة غندير روتور مي هكا، غنروتورني هاد المي. شنو كتريتورنيو؟ تريتورني دو توب ما يعني معناها هادي راه ليست، دونك غتريتورني من زيرو من لواحد. نشوف واش هادشي مزيان اللي درنا. دونك هادشي مزيان، ما نقدرش ندير نجرب ليكزومبل هنايا حيت خصني في بروش، خصني ديك بي، و بي ميمكنش نكوبيها من هنا وميمكنش نبقى نكتب هادشي حيت غنبقى ناقص شحال. دونك نساليو دابا ومن بعد نكملو.